السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني مشاهدي ومشتركي القناة الكرام، اسعد الله اوقاتكم بكل خير. هيونداي سوناتا موديل 2015. المشكلة في هذه السيارة هي عدم الاستجابة لزر التشغيل او البصمة. يذهب الوضع الى الاون فقط بدون تدوير المحرك. الخلل موضوعه بسيط، لكن لابد من توضيحه لكثير من اصحاب السيارات، فقد يواجهون هكذا مشكلة. لاحظوا اخوان، عند الضغط على زر التشغيل لا يحصل شيء، تبقى لوحة العدادات على وضع الأون. ومن المعلوم لكثير منكم أن السيارات التي تعمل بنظام السمارت تحتاج لتوفير إشارة الفرامل، أي الضغط على البريك، وإشارة الريموت لفهم شفرة التشغيل، وأيضا أن يكون الجير على وضع البارك. وعند عدم وجود أو فقدان أحد هذه العناصر لن تصدر إشارة التشغيل إلى ريلي سلف أو بادئ الحركة. صاحب هذه السيارة يستخدم هذا السلك ليقوم بالتشغيل بشكل مباشر، يعمل كوبري أو باي باس من السلك الذي يذهب إلى سنود السلك ويضعه على الموجب فيشتغل المحرك. في السيارات التي يكون فيها ريلي الستارتر ظاهري تكون عملية تشخيص الخلل بسيطة لحد كبير، أما في السيارات التي يكون فيها الريلي انتجريتد أو مدمج تكون عملية التشخيص أعقد قليلا. أول شيء نقوم به هو مشاهدة لوحة العدادات. عندما لا تعمل السيارة تبقى لوحة العدادات على الأون. راقب لوحة العدادات، لابد من ظهور علامة الإيموبلايزر، أحيانا تجدها على شكل مفتاح أو مفتاح داخل السيارة، وأحيانا في سيارات أخرى توجد لمبة فقط لا يوجد فيها رسم. طبعا في هذه السيارة يجب أن تكون العلامة موجودة بدون عمل فلاشينج، أي لا تنطفئ وتشتعل، تنطفئ وتشتعل. إذا كانت موجودة فهذا يدل على سلامة نظام الإيموبلايزر. ربما يختلف الوضع في سيارات أخرى. إذ تجد بقاء العلامة مضاءة يدل على خلل في نظام التشغيل أحيانا في شركات أخرى، أو أن الإيموبلايزر فيه مشكلة. لكن عن طريق الخبرة والممارسة وبرامج الصيانة وأجهزة الفحص سيكون من السهل لك معرفة ذلك. وأيضا أخوان يجب أن تكون علامة التشيك انجن موجودة، لأن هذا يكون دليل مبدئي على سلامة كمبيوتر السيارة. طبعا إذا كانت العلامة غير عاطلة. والانتباه أخوان أيضا لرسائل التي تظهر على الشاشة. فإذا وجدت مثلا اضغط على دواسة الفرامل وأنت فعلا ضاغط على دواسة الفرامل، هنا يوجد خلل في دائرة الستوب لايت. وإذا وجدت مثلا رسالة المفتاح غير موجود في السيارة أو key not detected وهو موجود بالفعل داخل السيارة، هنا يوجد خلل يا إما في الريموت أو في مستقبلات الإشارة. إذ أن أخوان السيارات الحديثة سهلت أشياء كثيرة للمستخدم، حتى في مجال فحص البطارية. هنالك سيارات أخوان تفحص لك البطارية وتقول لك مثلا الفولت هكذا، الأمبير هكذا. كل ما ذكرته هو أخوان صالح في هذه السيارة، ولكن لا توجد استجابة للتشغيل. نذهب لجهاز الفحص لنسأل كمبيوتر السيارة، والأفضل عمل مسح شامل فل سكان لكل العقول أو الكمبيوترات. طبعا كل هذا الكلام لابد من فحص الفيوزات قبل البدء بأي شيء. دائما أخوان إذا أتتك سيارة إلى الورشة لا تشتغل فيها مشكلة، ابدأ أولا بفحص الفيوزات. أنا هنا أعرف صاحب السيارة وأكد لي أن كل الفيوزات سليمة. إضافة لذلك قام أحد عمال الورشة هو من المبتدئين بفحصها، وأيضا أكد لي أن الفيوزات سليمة. وهذا أخوان ما دفعني لعمل هذا الفيديو، لترون الفيوزات التي ينساها أو ربما لا يعرفها أصحاب السيارات. وقد وضعت عنوان الفيديو الفيوزات الغير معروفة ومن هذا القبيل، فهي لا تكون غير معروفة، لكن للمبتدئين ربما لا يعرفون مكان هذه الفيوزات. على العموم أخوان، في الجنكشن بلوك في جهاز الفحص نلاحظ أن هذه الأكواد لا دخل لها في التشغيل. إما في كمبيوتر المحرك أو البي سي ام نجد كود يخص خلل في حساس الحرارة الخارجي، والثاني مشكلة في اللين. وهذا طبعا أخوان في سيارات كيا وهيونداي اللين، المشكلة في شبكة اللين
يختص في حساس البطارية، وإن شاء الله أشرح لكم في فيديو آخر الفرق بين إشارة اللين والكام باس. طيب، لم نجد شيء في جهاز الفحص. هنا لابد للفني من الذهاب لمخطط نظام التشغيل. طيب، من أين نأتي بمخطط نظام التشغيل؟ توجد إخوان كما تعلمون برامج الصيانة، وهنالك مواقع تقدم خدمة مجانية لمخططات كهرباء السيارات. مخطط نظام التشغيل دائما يوجد بتبويب اسمه ستارتنج سيستم. ريلي السلف ظاهري في هذه السيارة كما قلت لكم 4 أطراف، يمكن فحصها بلمبة فحص عادية. طرف يذهب لسولنويد السلف مباشرة من الريلي إلى سولنويد السلف، وهذا واصل لأنه يمكن تشغيل المباشر عن طريقه. وطرف موجب ثابت، هذا الطرف الموجب الثابت تنتقل الكهرباء منه إلى طرف السولنويد عندما تلقط أطراف الريلي، عندما يشتغل الريلي. وهذا الموجب الثابت هو المفقود، وهو الغير موجود في أطراف الريلي. أما الطرفين الباقيين فهما تشغيل الريلي. لا نتكلم بالأرقام أخوان، هذا الشيء معروف في آلية عمل الريلي. طرفي تشغيل الريلي الأول من زر التشغيل مرورا بقاعدة الفيوزات الداخلية محمي بفيوز 7.5 أمبير وهو صالح. بعدها يذهب لكمبيوتر السيارة، وسلك آخر، السلك الآخر الخاص بالريلي يمر بالرينج سويتش أو السلكتر الخاص بالجير، إذ تغلق الدائرة على وضع البي البارك أو النيوترال، وقد شرحتها بالتفصيل في فيديو سابق. أيضا أخوان، السيارة تعمل بالبصمة. من أراد مشاهدة الفيديو يضغط على الدائرة البيضاء التي ستظهر أعلى شاشة. على العموم كل شيء متوفر ما عدا الموجب الثابت. وهنا سيقول أحدكم: كل هذا الكلام وعامل لك فيديو على فيوز ضارب يمكن تعويضه. أخوان، الفيديو تعليمي، فإذا كنت تمتلك هذه المعلومات فغيرك من المبتدئين وأصحاب السيارات بحاجة كبيرة لها. المعلوم أن كل شيء في السيارة محمي، ولا بد من وجود فيوز يجهز ريلي السلف. غطاء الفيوزات الخارجية لا يوجد فيوز تحت مسمى الستارتر، إما في قاعدة الفيوزات الداخلية يوجد فيوز ستارت، وهذا لا يخص أوتوماتيك السلف لأنه فقط 7.5 أمبير، والسولنويد يحتاج لأكثر من 15 أمبير تقريبا. فأين يقع الفيوز الذي يغذي الموجب الثابت في ريلي الستارتر؟ ولماذا لم يذكر في غطاء الفيوزات الخارجية؟ أخوان، كيا وهيونداي تستخدم نوع من الفيوزات المصفوفة أو ما يسمى بالمالتي فيوزز، وغالبا تكون قدرة هذه الفيوزات عالية. هذه هي طبعا تشترك بعض هذه الفيوزات في حماية أكثر من نظام، ولذلك لم تجد الستارت مذكور في غطاء الفيوزات، لكن عند الرجوع للمخطط تجد أن الفيوز هو الاي جي 2. هذا الاي جي 2 يقوم بتغذية الموجب أو الريلي الخاص بالستارتر. السلك الخاص بالموجب الثابت يأتي منه، يجهز ريلي السلف بالموجب الثابت. إذا لم تتمكن طبعا من رؤية حالة الفيوز يمكن استخراج الفيوزات بشكل كامل. صامولة من جهة، ومن الجهة الأخرى مشبك بلاستيكي. هنا مصفوفتين اثنين، لابد من استخراج الأولى وبعدها تخرج الثانية، فقط سحب إلى الأعلى. هذا الفيوز هو المحروق. والسؤال هنا: لماذا استخدمت كيا وهيونداي هذا التصميم؟ أترك لكم الإجابة في التعليقات. طبعا أخوان، هذه الفيوزات أغلب الفنيين المبتدئين قد لا يعلمون بها. تشمل فيوزات تغذي الستيرينج، كنترول الستيرينج، كنترول الاي بي اس، وكنترولات أخرى تأخذ أمبير عالي.
وإخوان باعتبار المسافة بين أقطاب الفيوز كبيرة فإنها تسمح بلحام سلك التوصيل مرة أو مرتين، بعدها لابد من استبدال المصفوفة بالكامل، يعني المولتي فيوزز يستبدل، واللحام لا يؤثر على خاصية الحماية لأنه في جزء محدد، بالتالي يحافظ الفيوز على درجة الانصهار إذا وصل أو تعدى التيار. هنا إذا تعدى 30 أمبير يقوم بالفصل وهو ما صمم له أساسا، لكن لا تقوم بتوصيل أطراف الفيوز بسلك أو اللحام بشكل كامل يعني بين طرفي الفيوز، لأن ذلك يؤثر على قدرة الفيوز على حماية الدائرة. طيب ما هو سبب فصل الفيوز أو لماذا احترق الفيوز هنا في هذه الحالة؟ هنا الفني من يحدد ذلك، فقد يكون خلل في سولنويد السلف أو ما نسميه بأوتوماتيك السلف، أو ربما تلامس في الأسلاك أو خلل في دائرة أخرى يحميها الفيوز. طبعا المخطط هو كفيل بذلك، أنت تذهب إلى الباور مجهزات الطاقة وتبحث، تأتي الفيوز الاي جي 2 وترى ماذا يغذي، إذا كان السولنويد تمام، السلك تمام، الدائرة الأخرى تمام، إذن هنا لابد من وجود مشكلة في قاعدة الفيوزات. أما في هذه السيارة الخلل هو تجاوز التيار المسموح عبوره بسبب ضعف السولنويد السلف، يعني سحب في فترة ما أكثر من 30 أمبير لعارض أو مشكلة في السولنويد، بالتالي فصل الفيوز. طبعا تم استبدال السولنويد السلف. الآن بعد لحام الفيوز رجع الموجب الثابت إلى الريلي ستارتر. عند تشغيل المحرك نلاحظ أنه يشتغل من زر التشغيل ولا توجد مشكلة، ولمن يسأل عن حرارة المحرك فإن السيارة تعمل بشكل طبيعي وجاءت للورشة من قبل صاحبها وهي في حرارة التشغيل الطبيعية. طبعا وقت الإصلاح لم يتجاوز 10 دقائق، لكن الفيديو لغرض التعليم. في الختام أرحب بأسئلتكم واستفساراتكم في تعليقات الفيديو وسأرد عليها إن شاء الله أولا بأول. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يسعدنا وإياكم في الدنيا ويرزقنا ووالدينا جنته في الآخرة. لا تنسوني ووالدي من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.